هاد الفيديو درتو باش نعتذر من المغاربه، على الفضيحه، على الشوهه، على اي حاجة نتجت مني، حيت vraiment غلط وانا عارف راسي غلط، حيت ما عارفش انا لحد الان باقي ما عارفش شنو كندير، حيت باقي صغير، مراهقه، شوهه. عارف راسي دمرت المستقبل ديالي، خرجت على عائلتي، خرجت على ماما، على خوتي، على بزاف الحاجات، حيت ما لقيتش واحد السند اللي يكون في الجنب ديالي، ما لقيتش واحد الاب، واحد السند، واحد الاخ اللي يكون في جنبي اللي غيوجهني شنو ندير شنو ما نديرش، حيت انا ما عارفش راسي اش كندير، انا باقي صغير، باقي ما عارفش راسي اش كندير. و la vidéo الله ياخذ الحق في اللي كان حلو، السباب اللي كنت حاسبهم صحابي خرجوه لي وشوهوني، هما سبابي في اي حاجة. النصيحة اللي غادي نعطيكم، ما تثقوش في الصحاب، حيت اليوم معاك غدا ضدك. درت ماما معايا بزاف، انا تعرف انا اللي غلط، انا غلط في اي حاجة، انا اللي خرجت على راسي براسي، انا اللي تبعت الصحاب، انا تبعت الديسكوات، انا تبعت الخو، انا اللي تبعت الصحاب، صافي تخرجت على راسي. انا طمعت وتبعت بزاف الحاجات حتى خرجت على راسي بيديا. ماما ما عندها تعلق بهادشي، بابا الله يرحمه ما عنده تعلق بهادشي، انا اللي خرجت على راسي بيديا. انا هاد الفيديو درتو باش نعتذر، باش نقول لكم ما تتبعوش الصحاب، و انا اكبر مثال واكبر عبره لاي واحد اللي كيثق في الصحاب واللي كيتبع الفلوس. بابا حيت ما كاينش واحد السند، واحد الانسان اللي يخدم علينا، عائلة بابا ما عقلتش علينا، داكشي علاش ما كتهمنيش هضرتهم، سواء تشوهت سواء ما تشوهت، سواء ندير اي حاجة اللي درت انا كنتحمل مسؤوليتها، حيت انا اللي تشوهت، نتوما ما عندكم حتى علاقة بيا، حيت نتوما من مات بابا ما عقلتوش عليا، ما قلتوش ضموني تقولوا ولاد خويا مات، ولادو نضموهم، ندخلوهم المدارس، نصرفوا عليهم، حيت ما عندهمش واحد الراجل، ما عندهمش واحد الاب. نتوما لا، نتوما كيفكروا في الورث، كتفكروا.